كانت هناك سيدة متزوجة من رجل ميسور الحال، وكان يكسب من المال ما يكفيهم ويفيض ليدخروا منه، لكن زوجها كان كثير الإنفاق على الطعام والملابس الفاخرة من الماركات، وقد كان يفعل ذلك منذ بداية زواجهم، لكنها لم تكن تسأله عن طريقة إنفاقه للمال خشية أن تغضبه، ومع ذلك كانت غير راضية عن طريقة إنفاقه للمال، فقد كان يشتري لهما طعاما يكفي 10 أفراد ويطلب منها أن تجهزه جميعه، وكان يتبقى منهما الكثير فيطلب منها أن تلقي في القمامة لتجهز لهم أصناف جديدة في اليوم التالي. وكان يحرص على شراء الكثير من الساعات من العلامات التجارية وخلافها من الماركات العالمية الأخرى. وكانت الزوجة تعتقد من الطريقة التي ينفق بها زوجها أنه ربما يكون لديه الكثير من المدخرات، لكنها بعد أن أنجبت وكان طفلها بحاجة لإجراء عملية جراحية تتكلف بعض المال، اكتشفت أن زوجها لا يملك حق العملية، وقد اضطرت أن تلجأ لأهلها لطلب تكاليف العملية، وبالفعل ساعدوها، لكنها بعد ذلك بدأت تعاتب زوجها على تبذيره والذي لم يتغير برغم الظروف التي يمر بها، فكان يخبرها أنه لا يريدهم أن يشعروا بالحرمان، ولكنه أخبرته أنها لا تطلب منه أن يكون بخيلا، ولكنها تريد أن يوفر من النفقات التي لا طائل منها، مثل شراء الكثير من الملابس، وهم لديهم بالفعل خزانات ممتلئة بالملابس الغالية، أو تقليل كميات الطعام التي كان معظمها يضيع في القمامة. فكان زوجها يتهمها بالبخل في أوقات، وفي أوقات أخرى يخبرها أنه سيحاول أن يقتصد من مصاريفه ليدخر بعض المال، لكن للأسف لم يتغير الزوج، وبعد أن أنجبت 4 أطفال صغار توفي الزوج فجأة، وكانت صدمة الزوجة من وفاة زوجها ومن أن أطفالها أصبحوا أيتام ومعدمين، فمعاش زوجها كان قليل جدا، وهي لم تكن تعمل طوال حياتها، لذلك اضطرت أن تخرج للعمل لتوفر لأبنائها مصاريفهم الأساسية. وبالرغم من أنها كانت تحب زوجها وكانت تدعي له دائما بالرحمة والمغفرة، لكنها أيضا كانت تشعر أنه تسبب لهما في الفقر والمعاناة، وأنه كان من الممكن أن يتركهم أغنياء لو اقتصد قليلا وادخر لهم بعض المال. فكما نهانا الله تعالى عن الشح والبخل، نهانا أيضا عن الإسراف والتبذير، فالصفتين المتعاكستين مذمومتان بنفس القدر في الإسلام. وقد وصف الله عز وجل المبذرين بأنهم إخوان الشياطين، وقد وضع لنا المولى عز وجل قاعدة اقتصادية عظيمة، وهذه القاعدة وردت في سورة الإسراء، حيث يقول المولى عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا. صدق الله العظيم. فالإنسان لا يجب أن يمسك الأموال ويقصر في الإنفاق على من يستحقون الإنفاق من أهله، وفي نفس الوقت لا يجب أن يبسط يده فينفق كل ما يملك، وفي النهاية يلومك الناس وتبقى فقيرا ليس في يديك شيء وعاجز عن الإنفاق. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.